لا ضد له ولا ند له ولا جد له على وصف الجلال إماما أعظما إماما أكرما إماما أنورا إمام الكل في الوحدة والأمر والحكم والصدارة والإمارة إمام الأئمة بيده الأزمة بيده الأخلاء ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مقابل له ولا مثل له ولا مثيل له ثم نشهد أن من هو الإمام إماما أعظما إماما أكرما إماما أنورا إماما أحببا إماما أطببا إماما نبيا إنعاما نبيا هاديا نبيا مرشدا نبيا محترما نبيا رسولا إماما ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده مالكا وحده خالقا وحده ناجيا وحده راجيا وحده بلا ولد بلا مدد بلا نسب ثم نشهد أن من هو ساجدا وعالما وكاملا وشاملا ومتأملا ومتنزها ومتصرفا ومنورا بالكمال ثم نشهد أن سيدنا سيد ساداتنا سيد تتمة دوراننا سيد رونق جدراننا هادي إيماننا مبين قرآننا راوي عليلنا شافي عليلنا بوحدة رب الجليلنا بتوفيق رب الجليلنا بتوحيد رب الجليلنا ثم نشهد أن سيدنا سيد ساداتنا سيد مزاحاتنا سيد مفلحاتنا سيد تشبثاتنا سيد جماعاتنا إماما كاملا إيمانا كاملا إذعانا كاملا هاديا ومرشدا معصوما وحسنا حسنا منظما عدلا مخفما نبيا محترما رسولا مكرما سلاما وتسليمة وتسلية وتكرمة إمامة وخاتمة وختم وختم وكتم وعتل وفتوح وشيوخ وجزء وسبق ورأس وبين